اراي تشو الكاطو بيريش خويا خوي لنا كياس قهوة ودير واحد سكر. طوانكا راك خالعني مالك طرطق دوك كبوت. السياسة عليكم على يد العزاء راهم يطردوا لكم يا اما السياسة على خلنا كاع معيك تاكلوا وما بان عليك والو تقول بيتك في جافي. الرب يقولوا لي باكم وين راه؟ قاعد الناس يتقاهوا مع ولادهم ويجمعوا معاهم طابله وحده، هو يظل هايم كي تاز قطع. تا هما انت يا ولد عمي من الصباح انت غير تهضري. او نتجو معايا. دا ولدك ما تهضريش معاه، دا الشوميز اللي راه لابسها مو. ما هي بنكاس ولدي سجي خيري انا. بنكاس. ما بغيتش صاحبي. يا درا سعد السعود كي جاتك الفيشطه؟ راك خالعني ومفكرني، كل خطره costume كل خطره كاسطيله، بديت نتوسوس لك. ها راني خايفة تجيبها لي هنا تغصصني. ابا راك حطاغ تقول عبد الحليم حافظ. سلمك ولدي. يا راه كي حافظ دراجي مي كان يمثل الحصة تاع بيش راه خويا شبال. الله يحطها عليكم، الله يحطها عليكم. حفيظ الدراجي قال له حطها يا رياض في الجول، وهذا غادي يحطها لي هنا تغصصني وتركب لي الحمى البارده. بوناني يسمع ربوناني، بوناني يسمع ربوناني، بوناني يسمع ربوناني، بوناني يسمع ربوناني. ودبيلي انا وانا معروف دارها بيا، ودبيلي انا وانا معروف دارها بيا، ودبيلي انا وانا معروف دارها بيا، ودبيلي انا وجاب الدرة دخلها عليا. سعدي سعدي وشكون كيفك يا سي معروف؟ والمرة راح تغني عليك هاو سعد السعود ولا بطلنا؟ نغني عليك، غني تبات سعدي وعلى همي وعلى قطراني، غني عليك انت. يا ودي مالكي مشنفه السعديه؟ يا راني مشنفه على قطراني وعلى همي. راك تعرفيني بدي نحبك ونموت عليك. يا ودي راه غاديك الهيه تحبك حبه تعضك كلبه. نقول لك حاجة بالحرام اللي نبغيك. الله تبغيك بوغا قدره مسبوغه. صح قولي لي اختي انا متشناف. باش يفكرك هذا النهار؟ فكرني بتسوات السعد والقطران والحموم اللي راني غارقته في حياتي معاك. ياك ذا النهار نهار فرحنا، نهار شيبني بواك وليبني باش ديتك. ياك هذا النهار نهار زواجنا. نهار زواجنا؟ ايوا ها نهار زواجنا. او لا لا نهار زواجنا شريتها ب 2000. ترى هذاك ما نسمع غير 2000. المهم المرض. شم. الله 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 الله. جايب هذيك اسمها بطارك. هذه هي قال لك مديت ورده للبقره باش تشمها كلاتها.